السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شريف Mariage، القناة اللي كتجمع القلوب وكتفتح أبواب الحلال. واش عمرك تسألتي علاش الزواج المغربي عنده نكهة خاصة؟ علاش حنا كنآمنوا بالنية وكنعتبروا الزواج ماشي غير عقد، ولكن حياة كاملة كتأسس بالمعقول والصدق والتفاهم. اليوم ماشي غير عروض الزواج، ولكن قصص واقعية، تجارب ديال الناس عندهم نفس الأحلام، نفس التخوفات، ونفس الرغبة في لقاء النصف الآخر. قبل ما نبداو بالعروض بغيت نسولكم، شحال من مرة قلتي ما كاينش اللي يستاهلني، او واش مازال كاين المعقول في هاد الزمان، او حتى باغي نتزوج ولكن ما عرفتش منين نبدا؟ اليوم غادي نجاوبوا على هاد التساؤلات كاملة، وغادي نعرضوا عليكم عروض ديال الناس جادين باغيين السر والمعقول. كاين اللي باقي عازب وكيبني مستقبل، وكاين اللي داز بتجربه وباغي بداية جديدة، وكاين الارامل اللي كيحلموا بشريك يحترمهم ويقدرهم. قبل ما نخليكم مع العرض الاول، بقاو معايا وخليو عقلكم وقلبكم مفتوحين، حيث يمكن اليوم يكون مفتاح القدر ديالكم. شريف Mariage، النية تجمعنا والحلال هدفنا. نخليوكم مع العرض الاول. السلام عليكم، انا الاسم ديالي احمد، مطلق، العمر ديالي 45 سنة، ساكن حاليا في وجده، خدام، انسان متدين، ما فيا حتى شي بليه. الطول ديالي 175، الوزن ديالي 75 كيلو، عامل خدام، هاز روحي، قاد المسؤولية، وتنبحث على شي انسانه تكون انسانه يعني موظفة خدامه، ولا تكون يعني ربة بيت، انسانه معقولة مأصله، بنت الناس، وتكون شرط تكون غير موجده والنواحي ديالها، ويكون العمر ديالها ما بين 25 سنة حتى 35، حتى 35 سنة، وتكون انسانه سواء تكون مطلقه ولا عازبه، سواء تكون خدامه ولا ما خداماش، واتصل بيا ونتفاهموا انا وياها على المعقول. وكيف ما سمعتوا، هذا كان العرض الاول. احمد راجل في العمر ديالو 45 سنة، مطلق وعايش في وجده، وما قالش الخدمة ديالو، لكن باين عليه راجل متدين وكيسعى للاستقرار. الطول ديالو 1.75 متر والوزن 75 كيلو. كيتمنى يلقى بنت الناس سواء كانت خدامه ولا ربة بيت، واهم حاجة تكون من وجده او النواحي، والسن ديالها ما بين 25 و 35 سنة، وممكن تكون مطلقه او عازبه. واش كتظني راسك مناسبة ليه؟ السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس؟ كي دايرة مع الصحة؟ الامور بخير وعلى خير. حنا تنقلبوا على اللي فيه الخير والمعقول، على شي جو صالح ما مبلي ما والو، عرف بينه وبين الله، ما همنا لا طول لا عرض لا سميتو لا سميتو لا حتى حاجة، يهمنا المعقول معقول، ونطلبوا الله يسر الامور، وكلشي تيبقى تاع الله، رزاق الله. حنا تنقلبوا على اللي فيه الخير والمعقول، كل يدي اللي قسم ليه الله، داكشي تيبقى ارزاق. الا لقيتي هاد الاوصاف الله يجازيك بخير. قول لي عطية هاد النمرة ان شاء الله، وقولي لي صيفط لينا audio فيها يهضر معنا اوديوات، الله يجازيك بخير وما غيكون الخير ان شاء الله. كل ونصيبه عند الله، راه كل ورزقه عند الله. حنا تنقلبوا على اللي فيها الخير ومعقول، معولين على الله، هو افضل من كل شيء. حنا سبب ونديرو توكلنا في الله، وربي ما يسد باب تيفتح بيبان، الحمد لله. ونطلبوا الله يسر امور اللي فيها الخير الله يجيبها للجميع. الله يجازيك بخير اختي. لما لقيتي هاد الاوصاف من قولي من 39 حتى 48 عام، شي زوج يكون صالح ومعقول ما مبلي ما والو. الاوصاف ديالنا، انا دابا ام البنت تنقلب لبنتي، تنقلب ليها بنتي مجوجه ومطلقة عندها 27 عام، يلا طلقتها عام دابا، ما عندها لا وليدات لا والو، وهادشي اللي كاين. ونطلبوا الله يسر الامور، وكلشي تيبقى تاع الله، رزاق الله. والله يجازيك بخير اختي. هاد الاوصاف اللي قلت لك في اقرب وقت، الله يجازيك بخير، قريب العاجل. وحنا ما بغينا لا علاقة لا والو، بغينا زعما تيسر الامور في قريب العاجل، نهضروا معاه واحد السيمانة وسميتو، وتوكل على الله، ونطلبوا الله يكمل بالخير والله يسر الامور للجميع. والله يجازيك بخير اختي، والله يرحم لك الوالدين، وراه عندك الاجر مع الله سبحانه وتعالى والرحمة للوالدين. ونطلبوا الله يكمل بالخير والله ييسر الأمور، والرزاق الله سبحانه وتعالى، والله ميسر. خليناك على خير. انت انا قلت لك اختي الله يجازيك بخير، يلا اللهم يسر، خليناك على خير. ودابا مع العرض الثاني، سيده في عمر الزهور، عندها 27 سنة، مطلقه وما عندهاش وليدات، كتقلب على راجل ولد الناس معقول في السن ما بين 39 و 48 سنة، ويكون نقي من اي بليه. واش ممكن تكون انت هو السند اللي كانت كتشوف فيه في احلامها؟ وصلنا لنهاية الحلقة، ولكن ممكن تكون بداية قصة جديدة في حياتك. دابا سمعتي العروض وعرفتي المواصفات، ويمكن شي عرض شدك وحسيتي براسك كتشبه ليه. علاش تردد؟ يمكن الحلقة ديال اليوم تكون فرصة عمرك، ويمكن هذا الصوت اللي سمعتي يكون صوت شريك حياتك المستقبلي. ما تبقاش غير كتفرج، تفاعل، خدم النية وتواصل مع اصحاب العروض، حيت الزواج كيتبنى غير بخطوات الاولى. كتب لينا في التعاليق شنو اكثر عرض عجبك، وشكون المواصفات اللي كتشوفها ضرورية في.